Bonjour tout le monde, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh في فيديو جديد toujours avec le récit. احنا ديما مع النص السردي première année deuxième semestre الدورة الثانية. عندكم le récit page 60 bien 97 صفحة 97. donc les clandestins المهاجرون السريون de يوسف أمين العلمي. donc récit les clandestins كاتب يوسف أمين العلمي. donc غادي نقراو التكست، غنناقشوا الظاهره، بعض الاسباب، شنو هما الاخطار ديالها، شنو هما النتائج. عطيك واحد الفوكابولير خاص بالهجره السريه، فوكابولير relatif à l'immigration clandestine. du texte موضوع النص هو الهجره السريه او غير الشرعيه او غير القانونيه، كتسمى ليميغراسيون كلونديستين سريه. كلونديستان اي حاجه كدار في السر كتسمى كلونديستان ادجيكتيف. إليغال ليغال قانونيه، إليغال غير قانونيه. ليجيتيم شرعيه، إليجيتيم غير شرعيه. مهاجر سري ان إيميغري كلونديستان او بيان ان كلونديستان. حراق ان اغاغ، ان اغاغ جمع حراقه لاغاغا لأغاغا. سؤال: من يهاجر؟ شكون هاد الناس كيحرقوا؟ كي إيميغر، كي إيميغر. دونك تو لو موند إيميغر سي ديرني جور، الأيام الأخيرة كلشي ولا كيحرق. تو لو موند إيميغر كلونديستينمون. لي زام رجالة، لي فام العيالات، لي زونفون أطفال، كتلقى عائلة كاملة. توت لي كاتيجوري سوسيال جميع الطبقات الاجتماعية، أغنياء فقراء أطفال. لماذا؟ Pourquoi on émigre؟ أسباب. on est chômeur، غالبا هادو اللي كيهاجروهم chômeur بطاليون. je suis chômeur أنا بطالي. fuir le chômage الهروب من البطالة. chercher du boulot، chercher un travail البحث عن العمل. améliorer les conditions de vie تحسين ظروف الحياة. faire des illusions، se faire des illusions أوهام هو اعتقاد غير خاطئ. بزاف ديال الناس كيقولوا بأن في أوروبا الفلوس غير مشتة، الخدمة موجودة، بلاد الحرية. بيان. لا ليبرتي حرية. لي شومان سون بافي دور طرق معبدة أو مفروشة بالذهب بالأورو. أخطار، شنو أخطار الهجرة؟ لا مور الموت. سيرفير دو ديسير بور لي روكان، كتولي ديسير ديال القروش. دروغ يمكن تتاجر في المخدرات لأن ما عندكش وراق. اكسبلواتاسيون كيستغلك الانسان، ما عندكش وراق، ما تقدرش تتكلم على حقك. فيفر اي ترافايي سون بابيي كتعيش وكتخدم بلا وراق. فيزا، باسبور، ايبرجمون اقامه كتسمى لي سون بابيي اللي ما عندهمش الوراق. باش نشرح لكم الفرق بين ايميغري افيك او اي ايميغري افيك اي دو ام. دونك ايميغري بالنسبه لنا في المغرب، شي واحد الا مشى من المغرب مشى للسنغال او مشى لاسبان او مشى لفرنسا كنسموه إيميغري، هو الذي ترك بلاده ليستقر في بلد آخر، يعني افيك او اكسون. أما الإنسان اللي جا عندنا هنايا بالنسبة للأفارقة اللي جاو عندنا كيتسموا دي زيميغري إي دوزيام. دابا في السنغال بحالش غيسموا المغاربة اللي جاو للسنغال غيسموهم دي زيميغري إي دو ام إي دوزيام. دونك إيميغري يترك بلاده ليستقر في بلد آخر. إيميغري إي دوزيام يترك بلاده كيجي يستقر عندنا هنايا. دونك إيميغري إيميغري بالنسبة لو ميدياتور هو السمسار او الوسيط. لو ميدياتور لو نيغوسيون اللي كيوصل الناس كنقولهم اللي كيسوق الفلوكه كتسمى ان باسور عبار ان باسور. On commence la lecture du texte. قراءة نص. Ce dimanche 22 avril هذا الأحد 22 أبريل la nuit tombée مع سقوط الليل 12 hommes et une femme rejoignirent les deux passeurs qui les attendaient sur le rivage. donc 12 رجل وامرأة التحقوا بالعبارة اللي غيوصلوهم qui les attendaient ينتظرونهم على الشاطئ. ensemble مجموعين كلهم ils mirent à la mer une petite barque وضعوا في البحر زورقا مقاربا صغيرا من الخشب et embarquèrent dans le noir وأبحروا في السواد في الظلام. donc passeur هو الحراق اللي كيوصل عبار. ça c'est une petite barque. petite قلت لك علاش هاد الناس بغا يحرقوا في الليل. اي حاجه كتكون غير قانوني غالبا كدار في الليل باش ما يشوفوهمش لامارين البحريه، باش ما يتشدوش، باش ما تحبط العمليه ديالهم او يمشوا السجن. allez en prison. Le regard fixé sur l'Europe
توس كتعوضهم مجموعين كان عندهم النظر موجه فيكسي مثبت على اوروبا، يعني الهدف ديالهم هو اوروبا. افي علاش درنا لا بارفي؟ يعني حلم طويل، شحال هما كيبغيو يمشيو لاوروبا. دونك لا بارفي دوغاتيف ا كيلكو كيلومتر سولمون، على بعد عده كيلومترات، بار دولا لو برويار ضباب، بار دولا لو برويار. هوميد في اعينهم رطبه، يعني فيها الدموع، يعني حزينين حزن. il y avait l'image de ce continent، كانت هناك صورة تلك القارة هي أوروبا. علاش؟ où l'on trouvait encore du travail، يعني باقي كنلقاو فيها الخدمة موجودة. où les chemins étaient pavés d'or، كانت الطرق مفروشة بالذهب. l'imparfait descriptif et où florissait l'arbre de la liberté، تزهر شجرة الحرية. كيعتبر بأن أوروبا كاين الحرية، حر دير اللي بغيتي، اما في بلادك tu n'es pas libre، كاين القمع وكاين شحال من حاجه. لا، فقط هذا حلم، سي اون illusion، فقط وهم. دونك فوس كرويونس، اعتقاد غير خاطئ. دونك الحريه، بزاف ديال الفلوس، اوني ليبر. دابا غنمشيو للبروبليم، لو شونجمون ديال ليستوار، شنو يوقع لهم. دونك البدايه كانت البحر، كان البحر هادي، لا مير ايتي كالم، كانت الامواج كنقولوا باس منخفضه. دونك لي فاغ ايتي باس. Le vent se leva brusquement، واحد الريح ارتفع فجأة. se leva، علاش درنا باسي سامبل؟ لأن أكسيون بغيف مفاجئة. la mer s'agita، اضطربت البحر، ضربت المياه. une vague se dressa monumentale، واحد الموجة كبيرة جدا ارتفعت. دونك monumental كنقولوا لي مونيمون، مآثر، يعني شي حاجة عالية ضخمة. impuissante، دونك هذا الزورق عاجز، هو من الخشب صغير عاجز أمام الموجة. La petite embarcation se retourna sur ses passagers، النتيجة أن هذا الزورق انقلب على المسافرين. donc les passagers هما المسافرين bien se renverse، تقلب عليهم. sauf les deux passeurs، ما عدا، إلا ما عدا دوك اللي وصلوا الناس الحراقة بجوج. on retrouverait les hommes et la femme 3 jours plus tard sur une plage du nord، لقيناهم ميتين، لقينا المرأة و 12 راجل ميتين على لا بلاج ديال الشمال، شاطئ الشمال، فقط هما جثث. الا سولتك شكون الناس اللي ربحوا وشكون الناس اللي خسروا، quelles sont les personnes qui ont gagné et quelles sont les personnes qui ont perdu. دونك اللي ربح هما السمسارة والحراقة العبارة، اللي خسر هما هاد لي كلونديستان، خسروا جوج الحوايج، خسروا حياتهم وخسروا لارجون. les deux derniers paragraphes في الفقرتين الاخيرتين الراوي ما كيعاودش القصه. دونك هنا التدخل ديال الكاتب كيعطي وجهه النظر ديالو، son point de vue. est-ce qu'il est favorable à l'immigration، واش معاها ولا ماشي معاها. هو ما متفقش. اش قال؟ pour être du voyage، باش يسافروا هاد الناس، ils avaient payé à un négociant plus de 20 000 dirhams chacun، دفعوا لواحد السمسار اكثر من 20,000 درهم للواحد، يعني 2 المليون. 21,100 exactement، دونك 21,000 درهم بالضبط. دونك 2 المليون و20,000. هنا الرأي ديالو قال كما أنه بحال بغاو comme s'ils avaient travaillé toute leur vie pour acheter leur mort، بحال خدموا حياتهم كاملة جمعوا الفلوس باش يشتروا الموت ديالهم. il faut dire، يجب أن نقول qu'ils étaient jeunes ces gens-là، هاد الناس كانوا شباب ضيعوا شبابهم. ils n'auraient même pas eu droit à une moitié de vie، ما عطيناهمش الحق في نصف حياة في بلادهم. donc ils n'avaient pas de la chance، ils n'étaient pas chanceux dans leur pays، ما محظوظينش في بلادهم. donc médiateur وسيط، سمسار، نيغوسيون. كاتب يوسف أمين العالمي، المصدر لي كلونديستان. سولتك سؤال هنا، الراوي واش هو شخصية ولا فقط راوي؟ لا، انا الراوي ليس شخصيا، ما عندناش جو او نو، ماشي ضمير متكلم، يعني كتكلم على شي وحدين غايبين، هم يعني الراوي ليس هو الشخصية.